اليوم أتينا لكم بمفاجأة ومن لسان السلقلقي ياسر الخبيث. لقد تم العثور على مهد الشيعة الهارب من 1200 عام، إنه في الجزيرة الخضراء. خرج علينا السلقلقي ياسر الخبيث زاعما أن مهديهم موجود ومتزوج وعنده أبناء، وهو على عمر 40 لا يكبر عن ذلك، وأبناؤه يموتون وزوجته تموت ثم يتزوج وهكذا وهو على نفس العمر، وأنهم مستورون ويعيشون في الجزيرة الخضراء. رواية تقول أنه صلوات الله عليه يتزوج وأيضا يلد له أبناء، وأن زوجاته يكبرن في العمر وكذلك أبناؤه يموتون ميتة طبيعية. لاحظوا بس هو اللي باقي عن سن ال40 بإعجاز من الله تبارك وتعالى، وأن هو وذريته محجوبون كما في بعض الروايات في الجزيرة الخضراء التي لا نعلم مكانها موقعها، قضايا غيبية. يتلاعب بعقول عوام الشيعة المساكين الذين يصدقون أي شيء. طيب لعلنا نسهل عليك أيها السلقلقي وعلى من يبحث منكم عن هذه الجزيرة الخضراء. هل هي هذه الجزيرة؟ وهل هذا هو بيت مهديك؟ ما هم بالأعلى لاحظوا وجود شيء غريبا على هذه الجزيرة، وبالطبع غلبهم الفضول وقرروا الاقتراب أكثر لمعرفة هذا الشيء الغريب، ولكن إذا به منزل وحيد مبني على تلك الجزيرة الموجودة في عرض البحر. المنزل بحالة جيدة للغاية كما في بعض الروايات في الجزيرة الخضراء التي لا نعلم مكانها.